السلام عليكم الاخوات، معكم قناه ماما شاف. فيديو جديد، وصفه جديده اليوم، هي اللي عباره عن الحامض مصير. نقدم معكم اليوم هذه الوصفه هذه. الا درتوها وجربتوها ما عمركم غتستغنوا عليه وما غاديش تبقاو تعكزوا نهائيا باش ديروا الحامض مصير. واحد الطريقه سهله وكيوجد يعني في ساعه مده 5 6 ايام كيوجد هذا الحامض. ونستغلوا دابا هاد الفرصه، هاد الوقيته دابا كاين الحامض موجود وبثمن معقول ديال 5 دراهم حتى 6 دراهم. انا استعملت غير هاد الرومي، الا لقيتو البلدي كان احسن، ما كانش حتى هذا راه كيجي مزيان. يعني الحامض هو هذا، انا عندي ديجا مصيباه، هو هذا كيجي بحال هكا ساهل وكيجي زوين، بحال اللي كيتباع في الاسواق التجاريه وفي المحلات، كيجي تماما بحاله. غنشارك معكم هذه الوصفه هذه، واللي عجباتكم هذه الوصفه ديروا جيم وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء والاهل والاحباب باش تعم الفائده. اذا نمروا دابا مع المقادير والطريقه ديال التحضير. اذا ما عندنا حتى شي حاجه اللي هي كثيره، عندنا غير الحامض كنجيبوا اي كميه بغينا، كيلو 2 كيلو. كنغسلوه مزيان، كناخذ واحد البونجا ولا حلفه، يعني كنحكوه من هنا مزيان، من هاد القشره كنحكوها مزيان بدوك الشوائب والتراب اللي تيكون فيها. صافي كنديروه في واحد البلاستيكه وكنديروه في المجمد، كيبات ليله كامله في المجمد. انا هذا راه عندي درته البارح بالليل، ها هو باقي باين فيه الثلج، هذا مجمد يعني كيكون حامض مجمد. صافي بحال درنا بالليل، في الصباح كناخذوه. اش غنحتاجو؟ كل حامضه كنحتاجوا لها معلقه كبيره ديال الملح، باش ما نتلفوش شحال مثلا الكميه ديال الملح غادي نديرو. كل حامضه كنحسبوا ليها معلقه ديال الملحه، الماء الكافي اللي غادي يملا لنا، اللي غيغطي لنا الحامض من الفوق. صافي هادو هما المقادير اللي عندنا. اذا نمروا للطريقه. غناخذ واحد القرعه ديال الزاج، من الاحسن تكون ديال الزاج. كنستفوا داك الحامض في القرعه، كنديروا الحامض هو الاول، ما نديروش الماء، لان الا درنا الماء وهذا الحامض كيطلع لنا الحامض الفوق ما كيهش لينا بزاف. اذا نسبقوا الحامض هو الاول. هاد الطريقه الا جربتوها البنات راه ما عمركم غتستغناو عليها، وما تبقاوش تعكزوا نهائيا باش تحضروا الحامض مصير. ما جاتنيش غندير قرعه اخرى. هادو بقاو لي غنديرهم في شي قرعه اخرى، ما كفاتنيش القرعه. اذا هنا غادي ناخذ واحد الاناء. عندي هنايا شحال من حامضه درت؟ 3 5، عندي 7 الحامضات. اذا غندير 7 المعالق ديال الملح، نديرهم هنا في هذا الاناء. معلقه تكون عامره، ها وحده، ها 2، 3، 4، 5، 6، 7. إذا هما 7 المعالق ديال الملح. غندوبهم في الماء. ندوب هاد الملح في واحد الكميه ديال الماء. عاد ديك الساعه نخوي على الحامض ديالي ونضيف الماء الكافي اللي غادي يغطي ليا داك الحامض. ما تنساونيش بالبارطاج، تابونوا في لاشين ديالي ودعموا القناه ديالي باش تشجعوني ويوصلكم الجديد. وبهذا المنبر كنشكر جميع الاخوات اللي ضامنوا معايا تابونوا عندي في لاشين وكيكومونتير ليا. كنشكرهم بزاف. غنخوي هذا الخليط هذا اللي درت، غنخويه على الحامض. صافي ونضيف الماء. الماء اللي غيغطي ليا الحامض كامل. صافي ونسد عليه مزيان. كنديروه في واحد المكان اللي هو
يعني ما يكونش محطوط فوق البوطاجي ولا بلاصه اللي فيها الضو، كنديرو مثلا تحت البوطاجي وكنخليوه مره كنهزوه وكنحركوه بحال هكا باش هاد الملح تطلع للفوق وكتذوب. مره فين ما كندوزو كنهزو ديك القرعه كنديروا لها هكا تنحركوها وكنخليوه. راه ما كتجي فين توصل واحد 5 ايام ولا هذا حتى كيوجد عندنا الحامض وكنوليو نستعملوه. اذا هذه هي الطريقه ديال تصبير الحامض، طريقه سهله جدا، ما عمركم ما غادي تعكزوا عليها، وكونوا على يقين بانه كيصدق 100% مجرباه ومعاود مجرباه. وعطيتو لشي اخوات جربوا حتى هما عجبتهم الطريقه، جاتهم سهله. ما تنساونيش بلي جيم ولي كومونتير الا عجبكم الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله، الى وصفه قادمه ان شاء الله.